السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في حلقه جديده من طبخ حفصه ام شرف. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا المرق ديال الرفيسه. كنحتاجوا عندنا هنا كاس لاروب ديال الزيت، عندي العدس اللي غسلته من قبل، وشويه الحلبه اللي كتبقى اختياريه، اللي بغاها يديرها اللي ما بغاهاش ما يديرهاش. عندي هنا الربيع مقبط، عندي معلقه صغيره ديال السمن، عندي شويه ديال المساخن حتى هما كيبقاو اختياريين، وعندي البصله مقطعه هكا جوانح، وعندي هنا في العطريه عندي الملحه، سكينجبير، الخرقوم البلدي، الابزار، وضويمه ديال الزعفران الحر. اللي عنده الزعفران شعري يديرو من الافضل. ودابا غادي نمروا باش نوضعوا كاع هاد العطريه على الدجاج اللي عندنا. انا هنا عندي نص دجاجه، وانتوما كيبقى لكم الاختيار، يعني كل واحد يدير على حساب افراد يعني العائله. غادي نحاول نفلح هاد الصدر باش تدخل ليه العطريه. وغادي نبدا ان شاء الله. بسم الله. غادي ندير الزيت، وغادي ندير العطريه، عندي هنا الملحه، سكينجبير، خرقوم، مهم كاع العطريه اللي ذكرنا من قبل. غنضيف المساخن حتى هما، ديك المعلقه ديال السمن، وغندير ضويمه ديال الزعفران، وهاد البصله غناخذ منها شويه نديرو مع الدجاج يتقلى، وداكشي اللي بقى غنضيفو من بعد. ودابا غادي ندير الدجاج فوق البوطه باش يتقلى، ونتلاقاو من بعد. ها نتوما البنات شفتوا الدجاج بعد ما تقلى مزيان. غادي نضيف مكونات اخرى، نحاول بعدا نقلب الدجاج باش يطيب ليا على الصدر. غادي نضيف هذيك الحزيمه ديال الربيع، ونضيف البصله اللي بقات ليا، ونضيف داك العدس والحلبه، ومن بعد نروي. نروي حتى نغطي هذا الدجاج بالماء. عرفتوا اصلا الرفيسه كتسقى بالمرقه، يعني خص المرق يكون شويه بزايد. صافي دابا غادي نقفلوا عليها ونحسبوا ليها نص ساعه عاد نفتحوا عليها. اذا ها نتوما البنات بعد ما طاب الدجاج درت الطبقه الاولى من المسمن وسقيتها مزيان، عاد درت الطبقه الثانيه، وعاد غنحط فوق منها الدجاج والعدس والبصله. وبالنسبه للتريده البنات، انا كان عندي في المجمد كنت محتفظه به، غادي ندير لكم حلقه خاصه عليه ان شاء الله بطريقه مبسطه وسهله وعمليه. نسقيو الجناب،
اذا البنات هذا هو الشكل النهائي للرفيسه ديالنا، وكتجي ساهله وعمليه، وكنتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش ديروا لايك. يلا السلام عليكم.